C'est bon, ça. Donc là, là, yalla, on va commencer. Je vais couper la musique. Donc, yalla, je me donne, Inch'Allah. C'est bon, merci, je l'aime. Très bien. Alors. ما عرفتش كي جاكم هاد نورماليزي هذا. Je sais pas. فين تبارك الله فين ولا كملنا الا كملنا دغيا راه نزيدكم واحد اخر انا ما عنديش مشكل صافي ولكن هذا راه فيه الكفايه هادو راه سون دو زيكزامان اونيفي بحال الموحدات يلا نبداو نشوف ندى بوتو بونسوار ندى Bonsoir, maître. ça va je m'excuse pour le retard لا ماشي جيت مشكل. ربي يخليك دونك خدمتوا شويه كي جاكم هذا الامتحان ولا ما خدمتش شفتوا شي شويه بعدا لا أستاذ أنا معوله نخدموا اليوم ولكن دار معنا الفلسفة حصة مع السبعة خدمت فيه شوية. داكور سي با غراف سي با غراف ماشي مشكل المهم ملي كانت حصه ديال لا فيلوزوفي راه سي با غراف تكون بعدا ديال القرايه مزيان صافي يلا نبداو اونصومبل نشوفوا هاد الكيستيون انديبوندونت البي بي سي ام البي جي سي دي عقلتوا شي شويه على هاد البي بي سي ام اش كنديروا فيه التراجع داك الشيء القديم عاد خدمتهم مزيان فوالا انا ندير واحد التذكير بسيط صافي دابا لو بي بي سي ام كنقصدوا به هو لو بلو بوتي كومان مولتيبل دونك هذا دونك qu'est-ce que je vais mettre voilà normaliser 1 normaliser 1 هذه المساله اللي كنكتب وكنصيفط لكم كتجيكم مزيانه في الاخر تيكون عندكم بعدا واحد ديال لا ريبونس بعدا سو فورم دو بي دي اف مزيان أستاذ شكرا. هذا واجب بنتي داكوغ فوالا وتا ديك الهندسه الفضائيه راه عرفتي كل ما خدمناش بداك جيوجيبرا ولا مع لي بلون اكسيتيرا كتجي شويه قاصحه اوغالمون انك تشرحها تجي شويه صعيبه كتبغي شويه ديال التخيل كي تنقولوا هنا فوالا لي كيستيون indépendantes. On va commencer par la question 1. Le PPCM et le PGCD. لاحظي معايا هنا عندنا لو ميم نومبر لي ميم نومبر هذا الدرس الاول ديال لاغيتميتيك الوغ كيفاش كنا كنلقاو لو بي جي سي دي بي بي سي ام اش كنديروا لهذوك لي نومبر كنلقاهم en facteur premier. Très bien voilà on les décompose en facteur premier يلا نديروا هاد لا ديكومبوزيسيون دونك كنكتبوا 500 voilà 500 c'est combien 528 528 528 voilà لا لا هذاك لي بوينتي بقاو من المره اللي فاتت اي انsuite كنديروا لا ديكومبوزيسيون دونك شوفوا نبداو بلو بروميي نومبر مثلا شي نومبر اللي بروميي 6 7 7 8 دونك هذا اللي ديفيزيبل par 3 par 2 aussi لا 1 n'est pas premier دابا هنا كنحطوا لي نومبر بروميي فهاد لا بارتي هادي فهاد لا كولون كنحطوا لي نومبر بروميي 1 n'est pas premier attention 0 n'est pas premier. Oui. Alors, le premier nombre premier, c'est 2. Alors, pourquoi 1 n'est pas premier? Parce qu'il ne respecte pas la définition d'un nombre premier. Un nombre premier doit avoir 2 diviseurs exactement, 2 diviseurs. Alors, 1, شحال من diviseur عند 1 عنده diviseur واحد هو نفسه. Donc, juge عنده 2 diviseurs, عنده 1 et 2. Donc, c'est un nombre premier. هذا ce n'est pas un nombre premier. Yal. Donc, on va diviser avec 528 sur 2. Ça va donner 264. 264. Non, donc, c'est moi, là, je vais alors. Il y a 132. Hanti, chauffe. Je vais diviser directement sur 3. Je chauffe. Il est divisé par 3. Voilà. Ça, c'est 82.
باش عرفت diviser par 3 j'ai sommé les chiffres ديالو ولقيت بانهم راه sont divisibles par la somme est divisible par 3. Oui, 82 sur 2, ça va donner 41. Oui. D'accord? Alors 41. Attends, je suis diviseur dès le 41. Ça n'existe pas. Donc 41, là, c'est un nombre premier. C'est un nombre Oui. premier. Donc on va dire 41. On va dire 1. Voilà, 41 sur Oui. lui-même, il y a 1. Donc voilà, on va s'arrêter ici. Donc 528 est égal à 2 au carré fois 3 fois 41. Voilà. Hello. 624. 624. Oui, غنبداو بدو. نبداو ب 2 وتا هو راه ديفيزي باغ 3 ماشي مشكل نبداو ب 2. هي 312 312. نديفيزيوها باغ 3 نشوفوا واش تعطينا. داك. تعطينا 104. 104 est divisible aussi par 2. Oui, 104 divisé par 2, ça va donner 52. Qui divisé par 2, ça va donner 26. Aïe, aïe, pardon. Par 2, ça va donner 26. Aussi divisé par 2, ça va donner 13. Au 13, c'est un nombre premier, donc on va le يعني divisible par 13. lui-même. Voilà, par 13, donc c'est bon. Alors 624, on va regrouper 1, 2, 3, 4. 2 à la puissance 4 fois 3 fois 13. Et alors, on va prendre un petit moment pour je vérifier où est-ce 4 في 3 في 41 هي هذيك. Alors, نشوفوا نرجعوا هنايا. Donc 4 fois 3 fois 41. Non, كاين هنا شي حاجه كيكلوش في هاد الاولانيه. شي حاجه نسيناها. Alors, oui sur 3. هنا كاين عندنا بروبليم. هادي ماشي 82 باردون، هادي راه 88. Oui, 88. Maître, j'ai désactivé mon micro par faute. ماشي مشكل انا غادي نعاود نرد لك لو ميكرو ديالك. سي بون Désolé, صافي maître. ماشي مشكل بنتي ماشي مشكل سي با غراف. الوغ هنا تعطينا 44 دونك هي باش نريكتيفي شويه زربنا قبيله. دونك سا دوني 44. فوالا كي اللي غيقول لي استاذ نديرو 4 هنا نو اون با لو دروا راه خصنا نديرو 2. دونك ماشي مشكل نمشي معاها حتى نلقاو. دونك سي 22. 22 divisé par 2, ça va donner 11. 11 sur 11, ça va donner 1. Oui. Et donc, 1, 2, 3, 4. Donc, il y en a 4. Voilà. Donc, à la puissance 4, fois 3, fois 11. On chauffe d'abord. Chauffe. À la puissance 4, fois 3, fois 11. ياك دابا مزيانة. Oui. Ah, d'accord. Donc, ils vont seulement se différencier بهاد 11 ou 13. Voilà, donc apparemment la réponse est correcte. يلا دابا كي غنديروا لو بي جي سي دي. alors ناخذوا شي باش جسد غناخدو غير le comment le comment les facteurs nombre اللي communs. بيناتهم. Oui. Exactement, les facteurs Avec les communs. plus petits exposants. Très bien. وراه باقي عاقله ما عندي ما تسالك. بارك الله عليك. Donc 2 à la puissance 4 fois 3 هادو كيتعاودوا غناخذوا غير واحد فيهم. Oui. Ah, d'accord. Seulement, donc ça vit. Donc 11 et 3 ne sont pas communs. إذا هذا هو le PGCD ديالهم. Ça va donner Oui. combien? Ça va donner 2 à la puissance 4 fois 3. C'est 48. Ça va donner 48. Voilà. Le PPCM. Le PPCM, quand on a le tout, le maximum Les possible. facteurs, oui. Voilà. Les facteurs communs et non communs, voilà, avec l'exposant le plus grand. Donc, on a 2 à la puissance 4 fois 3 fois 11 fois 13. D'accord? Fois 11 fois 13. Oui. Il y a 6864.
Exactement. 6864. Très très bien. Voilà. كاينه واحد الطريقه كاين بزاف ديال الطرق راه وريت لكم لي تكنيك واخا ما كاينينش في الكور قلت لكم بان Oui, لو برودوي ديال بي جي سي دي et le PPCM دونك هذه سي اون ريغل le PGCD fois le PPCM كيساوي لنا لو برودوي دي دو نومبر اللي عندنا oui. c'est-à-dire les produits ديال هاد 528 et 624 Ah oui. voilà دونك نقدروا نتاكدوا يعني النتيجه منهم دونك نشوف فيت في ما يلا نحيدوا الشك فوا 48 الوغ عطاتني هاد لي دو درت البرودوي ديالهم عطاتني 3 فوالا 329472 نشوفوا هاد لي دو هادو واش غيعطينا لا ميم ريبونس 528 fois 624 voilà exactement la même chose donc notre réponse est correcte ça fait et alors question 2 le nombre 1111 est-il premier justifié متر نديرو ليه لا غاسين حسن جدا غتعطينا 33 فيرغول المهم يعني غناخدو كاع لي نومبر بروميير اللي صغار من 33 exactement ونشوفوا نقسمو على نقسموا عليه نقسمو très bien ولكن انا avant tout je vous conseille ديروا واحد القضيه شنو هي انكم تفيريفيو بعدا لي كريتير les critères de convergence les critères de convergence ناش كنقول انا مشيت مع اصحاب الباك les critères de divisibilité pardon les critères de divisibilité le nombre يعني نشوفوا واش divisible par 2 par 3 par donc les critères les معروفين par 5 مثلا oui. par 2 واش divisible par 2 non لان l'unité ديالو هي 1 par 3 non لان la somme هي 4 دونك حتى نلقاو انه ما كاينش شي كريتير عاد ندوزو ديك لا ميثود صافي دونك ابارامون هنا Oui. الوغ واش هاد لو نومبر هذا غيكون ديفيزيبل با 11 غيكون ديفيزيبل با 11 راه درنا الكريتير في القسم شنو قلنا في الكريتير في القسم الا باقي عاقل شي شويه ما عرفتش شكون اللي باقي عاقل الكريتير ديال 11 مثلا الا عندي بلاتي غادي نعطيكم نشوفوا بلاتي غادي نعطي واحد لو نومبر غنضربو في 11 مثلا لا اي شي نومبر بسيط هذا ناخذ هذا يلا 46585 داكور ها انتم لاحظوا معايا غادي ناخذوا لي نومبر اللي كاينين في لي بوزيسيون بير ما معنى لي بوزيسيون بير هذه غنسميها لا بوزيسيون n égale 0 هذه l'unité غنسميها هذه n égale 1 وهذه n égale 2 n égale 4 كنظن عقلتوا عليها n égale 4 لا 3 و n égale 4 هنا le critère de divisibilité par 11 كيقول لي هو اش غادي si je fais la somme j'effectue la somme ديال les nombres اللي كاينين في la position paire مثلا هنا 5 et 4 Oui. غادي نجمعهم هنا 4 plus 5 plus 5 si je soustrais les autres اللي كاينين في l'autre donc 6 plus 8 d'accord alors la réponse elle dit deux choix soit je trouve 0 bien sûr là, soit je trouve un nombre qui est multiple de 11 multiple de 11 اللي هو اللي غيكون باين مثلا ملتيبل دو 11 اللي غيكون قل من 100 داكور الوغ في هذه الحاله هذه غادي نكون هذاك لو نومبر اي ديفيزيبل بار 11 مثلا لاحظي معايا 4 زائد 5 هي 9 2 زائد 5 هي 14 وهنا 8 بلس 6 هي 14 يعني الزيرو فوالا اذا 0 اذا و 0 سي ان ملتيبل دو 11 راه داكشي المهم انا درت دوكا ولكن 0 حتى هو ملتيبل دو 11 اون جينيرال غنلقاو ان ملتيبل دو 11
دابا هاد القضيه الا طبقناها في هذا 1 2 3 4 الوغ الا خدينا لا سوم ديال هاد لي دو ولا السوم ديال هاد لي دو بتعطينا 2 1 زائد 1 هي جوج وهذا 1 زائد 1 هي جوج اذا جوج ناقص جوج بتعطينا حتى هي زيرو يعني multiple de 11. multiple de 11 d'accord alors انا بغيت نطلب منك واحد القضيه constitue moi un nombre كبير يكون divisible par 11 يا tu peux me constituer un nombre كبير يكون divisible par 11 بهذا D'accord. الكريتير هذا يكون مثلا فيه 6 شيفر مثلا D'accord. يلا نشوفوا مثلا اعطيني شي في النومبر دونيتي وهذا constitue moi un nombre de 6 chiffres les multiples de 11 هانتي شوف سي كلير خدي لي بارتي او لا في لي بوزيسيون بير 0 1 2 3 et 4 خدي دي نومبر كيلكونك اعطيني دي شيفر باردون كيلكونك مثلا 2 2, اها هنا مثلا اعطيني شي شيفر كيلكونك 1 6 6, ici 4. 4 مثلا صافي D'accord. يلا لا الصوم ديالهم هي شحال هادي 4 بلس 6 12. سي 12 Oui. بلس 6 بلس 2 هي 12 Mm. داكور حنا نديروا واحد القضيه حنا ما ناخذوش بان يكون لا ديفيرونس هي زيرو باش انا ما بغيتش Ah. نطيح عاوتاني في هذا لوكا بغيت نطيح في شي ملتيبل دو 11 مثلا يعني نحاولوا حاولي تعطيني هاد لي نومبر هادو باش يكون لا الصوم ديالهم هي 1 مثلا ناخذوا هنايا ناخذوا 1 هنايا باش يكون Mhm. عندنا فريمون ان نومبر دو 6 شيفر باش يكون وهنايا لي زوتر غناخذوا 0 0 tu داكور ولا D'accord. داكور ها انت هادو اللي درت الفوق شحال الصوم ديالهم 2 بلس 6 بلس 4 12. هي 12 وهادو اللي لتحت شحال Moi. الصوم ديالهم 1. هي 1 اذا درنا 12 موان 1 شحال تعطينا Il y a 11. يعني multiple de. يلا ونشوفوا نفيريفيو نديروا بالكالكولاتريس يلا 140602 نقسموها على 11 اسكو يلا فيري عندك كالكولاتريس في يدك Attends, mettre نمشي نجيبها. سير يلا فيت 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 بالزربه Ça fait 7. صافي يلا جربي آه. 140602 قسميها على 11 شوفي واش تقبل القسمه على 11 Ah. ياك عطاتك قسمه Yes. مضبوطه Oui, il y a 12 782. فوالا انا اذا هذا اللوكا انا عطيته بالاكسبري باش نوريكم لان كاين اللي غيقول لي استاذ راه لا ديفيرونس عطاتنا هنا زيرو هنا عطاتنا زيرو دونك ما شفناش هذه الحاله ديال الملتيبل دونك انا عطيتك انا دابا ملتيبل دو 11 ها هي 11 راه ملتيبل دو لوي ميم دونك المهم لا ديفيرونس دونك اون جينيرال غنحيدها زيرو راه زيرو تا هو ملتيبل دو 11 دونك اون جينيرال لا ديفيرونس بين لي نومبر اللي كاينين في لا بوزيسيون بير موان لي زوتر اللي كاينين في لا بوزيسيون امبير خصو يكون ان ملتيبل دو 11 فوالا هذا هو الكريتير ديال ديفيزيبيليتي بار 11 داكور يلا سينو افترضوا سيدي ما بانت لياش غادي ندير ديك لا ميثود ديالتك اشنو قلتي لي قبيله ندى قلتي لي اون برون غندير لا راسين تاع لو نومبر اللي عطاونا فوالا نقولوا اون لا راسينها ا بو بري ايغال شحال 33. 33 non. 33 virgule exactement Oui. voilà donc les nombres pairs les nombres premiers donc les nombres يعني صغر من 33. exactement هادو خصنا نكونوا ضابطين شي وحدين منهم اولا ضابطينهم تقريبا لو ماكسيموم 100 voilà inférieur 2. égale à racine de 100 2111 100 2 exactement 2 3 5 5, 7. 7 9 8 9 10 11 11 13, 17. 13 17 18 19
20, 19, 23, 23, 29, 31. 29, 31. Très très bien. 31. Voilà. يعني بحال قلتي on a réduit le nombre يعني de tests possibles. لأن نورمالمون إلا بغيتي Oui, تعرف واش لو نومبر فوالا هذا خصك تشدو تقسمو على كاع هذوك اللي قبل منه. وعرفتي شحال من واحد كاين oui. قبل منه راه كاينين من 1 حتى ل 1100 1110 كاين 1110 نومبر. Ah, شحال ردينا هاد الديفيزيون 1110 1110 رديناها فقط 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 راه ماشي بحال 1110. Donc on oui. va retrouver 11. Alors en gros puisque voilà puisque 11 divise هذا هو لو سين ديال ديفيز شتا ديفيز في لاريتميتيك اللي بغا يدير سيونس مات العام الجاي ان شاء الله راه كاين واحد الدرس ديال لاريتميتيك ولكن غتقراو في زد غيتزادكم لي نومبر نيجاتيف. Ah, Voilà. Donc, oui. هذا هو le signe ديال divise. 11 divise 100 000, voilà. Donc, il n'est pas premier. Il n'est pas premier. Voilà. Très très bien. Bravo. ياك ما عيتي. لا لا ست. المهم شوفي ملي تعياي ولا شي واحد بغى ياخذ لابارول ولا بغى يخدم ما كاين حتى مشكل يرفع صبعه ولا راه ديالي. سواء ان نومبر ناتوريل شي زوين هادو لي زيكزارسيس لاحظوا هادو دي كيستيون اللي كانوا في الفروض لاحظتهم يعني Ah, سيبلي ما تيخليكش توتر oui. داكشي الكفايات الاساسيه. soit n un entier naturel, étudier la parité de nombres n carré plus 5 n plus 3. La parité. Maître, أنا درت la disjonction des cas. Oui, très إلا bien. كانت n pair ou n impair. N pair ou n impair. Voilà. Donc, troisièmement. Alors, en gros, si n est pair, يعني n au carré est pair, 5n est impair et 3 est impair. 5n est impair. Si n est Ah, بلاتي اعطيني ان بير اعطيني بيني وبينك اعطيني ah شي لا ان لا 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 لا. attention 5n est pair. ان بير لو برودوي Oui. شوفي لو برودوي الا كان فيه هي واحد فيهم بير Hmm, يعني راه كله بيولي بير في الاخر لو برودوي oui. لان هذاك لو بير كتقدر تخرج منه واحد لو دو. Ouais, اشنو هي oui. ليكريتور جينيرال ديال لو نومبر بير؟ 2n. تري 2 بيان cas. Là. بحال 2 k 2 n 2 m 2 p exactement 2 k Oui. ou un pair il y a 2 k Cas. plus 1. Ah oui, oui. 2k plus 1. Le nombre impair Hmm, dit tu connais juste juge fois k plus 1 plus 1 reste. Tu prends les oui. حسن جدا اذا نمشي معك في هذه. alors غادي نقولوا alors n carré est pair. Le carré عنده 5n دائما est pair, très bien 5 carré est pair 5n est pair 3 est impair. très très bien et 3 est impair bien sûr. عندنا pair plus pair غيعطينا pair هاي و plus impair غيعطينا impair. très très bien bravo حسن جدا. Donc, on constate que fait le cas d'Ab n carré plus 5n plus 3 est impair. Impair. Ah, ça. Est impair, ça fait, c'est bon, ça est impair. Il y a là, le deuxième cas. La disjonction Oui, donc, إلا كانت n impair. est impair. Oui, alors n carré غتكون impair. Mhm. 5n impair plus 3 impair. Très bien. Impair plus impair هي pair. Et, و pair plus impair هي impair. يعني عاوتاني le nombre impair. impair. يعني on remarque بأنه toujours impair. Oui. هذا pair la somme ديالهم و pair مع impair بتعطينا impair. Voilà. دونك غادي نديرو كونكلوزيون فينال. هادشي ما كيذكركم شويه بالدور الاولى بلي ديبي. يلا بدينا ديك السون كومان. Alors conclusion n carré plus 5n plus 3 est impair. Très bien. On cherche à faire mieux. Est-ce qu'on peut faire une autre méthode autre que la disjonction des cas؟ نحاولوا نشوفوا
نحاولوا نبدلوا داك ليكريتور ديال هذا لو نومبر واش غادي يعطينا هادشي نديرو دوزيام ميثود داكور صافي لان بيان سور راه ايفيدامون ملي انه عنده اون باريتي فيكس تسمى اون باريتي دونك هذيك فيكس راه دونك نشدو هاد ان كاري بلس 5 ان بلس 3 ونحاولي ان تكتبي لنا على ياك لقينا ان بير نحاولوا نكتبوا على الشكل جوج في شي حاجه زائد واحد الوغ خصنا نقلبوا على هاد الحاجه شكون هي alors est-ce qu'on peut l'écrire sous cette forme نديكومبوزيو هاد ياك حنا بعدا بينا واحد ياك دونك نديكومبوزيو مثلا هاد 3 مثلا ولا alors اذا نحاولوا مثلا اسيو نديرو ان كاري بلس 4 ان plus 4n plus 1 plus 2 plus 1 مثلا ah ça va pas donner لا حنا لوبجيكتيف ديالنا فينال اللي غنديروه صوب عيونينا هو اننا نردوه على الشكل التالي جوج في شي نومبر بلس 1 دونك بعدا خصنا نبين هاد بلس 1 دونك غادي نفكك هاد 3 غتولي ان كاري بلس 5 ان بلس 2 بلس 1 داكوغ اذا هاد بلس 1 هادي ها هي 1 بانت اش غيبقى ليا كيسكو جو دوا فير مانتنون هاد لا سوم هادي خصنا نفاكتوريزيو ب 2 لا نفاكتوريزيوها بعدا هي نفاكتوريزيوها اسكو بو فاكتوريزي هاد ان كاري بلس 5 ان بلس 2 راه تنعرفوا نفاكتوريزيوها n carré plus 5n plus 2 الا بغينا نفاكتوريزيو هذا سي لا فورم ديالها كي دايره هاد لا فورم ديالها سي اون فورم identité remarquable بريسك ماشي ايدونتيتي ولكن بريسك ماشي ايدونتيتي روماركابل هذا سي il ressemble à un polynôme de deuxième degré هذاك بحال x carré راه بحال x carré plus 5n x plus 2 وي هي بلاصه اكس عندنا حنايا ان ما عندناش مشكل حنا هاد اكس نسميوه ان ولا نسميوه اللي بغينا الوغ هذا سي ان بولينوم دو دوزيام دوغري بغينا نديرو ليه لا فاكتوريزاسيون هاد اكسبرسيون شنو خصنا نديرو لها هي تنسمعوا بولينوم دو دوزيام دوغري شنو كيجيني انا على بالنا كيفاش كنحلوها باش دلتا فوالا دلتا ديريكتومون دونك اون دوا كالكولي دلتا صافي وي يلا نديرو دلتا حسبي لي دلتا لقاو لي غاسين ديال هادي هي بي او كاري بلس موان 4 ا سي égal égal à 25 moins égal à 17 17 à 17 d'accord moins 4 fois 2 c'est 17 voilà donc ما يمكنش c'est impossible صعيب لان racine de 17 حنا on travaille avec des nombres oui. qui sont entiers d'accord ah oui des nombres qui sont entiers voilà donc on a un problème هنايا c'est pas grave alors انا غادي نعطيك واحد لا بيست d'accord غادي نشوفوا واحد لو نومبر هنايا alors غناخذوا مثلا الا خدينا n plus 2 facteur de n plus 3 alors on va essayer de développer le nombre هذا le produit ça va donner n carré plus 2n plus 3n plus 2n plus 6 voilà وانا من بعد غنقول لكم منين جاتني هذه اليدي صافي هكا وي انتم دابا غادي تكتشفوا منين جاتني هذه اليدي 2n plus 3n هي كومبيان هي 5n plus 6 صافي
وي فوالا دونك انا ليدي اللي جاتني من هاد 5 ان. انا جي اسيي باش نلقى دو نومبر، هذا راه 1 بلس 2 1 بلس 3 راه دو نومبر كونسيكوتيف، بحيث الا ضربنا هاد لو نومبر 3 في ان وجوج في ان الا جمعناهم غيعطينا هاد لو نومبر اللي كاينين لداخل اللي الوسط. وي دونك ما عليناش ماشي مشكل. دونك حنا عطينا هاد لانديكاسيون هادي اللي هي 1 بلس 2 1 بلس 3 هي هاد لو نومبر. D'accord. Alors, qu'est-ce qu'on va faire? On va essayer de nouveau. وغادي نحاولوا. يلا حاولي عافاك تكتبي لي هادي نبينوا هذا داكوغ البرودوي هذا. الوغ الا بينا نكتبوا هذا البرودوي، دابا اشنو خصني نزيد هنا ولا خصني نقص باش تكون عندي نقصو ليغاليتي؟ 3 حسن جدا، خصنا نقصوا 3. تري بيان. فوالا. علاش؟ لان هذا هو ان بلس ان كاري بلس 5 بلس 6. دونك خصني نقص منه 3 باش تبقى لي هنا 3. هاد 3 هادي. داكوغ. وي الوغ السؤال ديالي، هاد لو نومبر هذا كي داير هاد لو برودوي هذا؟ كي دايرين هاد لي نومبر 1 بلس 2 1 بلس 3؟ متابعين حسن سكسيسيف. وي اكزاكتومون. bien consécutif. Donc غيكون لو برودوي ديالهم بحال n مع n بلس 1. جداء عددين متتابعين كيكون ان نومبر بير دائما. ها انت جربي 1 في 2 2 في 3 3 في 4 4 في 5 5 في 6. توجور كيكون عندك واحد فيهم في لو برودوي في لي فاكتور تيكون عندك واحد فيهم بير. دونك ديما واحد فيهم. انا ما عرفتش شكون هو لي بير فيهم ولكن البرودوي غيكون بير في الاخر. وي داكور. أستاذ و 3 كي داير؟ ان بير Donc, ce qui marche pour la somme marche aussi pour la différence. وي إذا يعني ان بير très bien. لو نومبر Voilà, le nombre pair إذا نقصتي منه un pair غادي يعطيك un pair. راه بحالو بحال لا somme بحال. مثلا 2 moins 1 4 moins 4 moins 3 مثلا. لاحظي معايا pair حيدنا منه un pair بيعطينا un pair. الصراحه حنا وي تنقلبوا على المشاكل لان حنا راه ديجا حليناها ولكن كنبغيو بلاتي في الاخر. ها انت شوف اون فان كونت كتبان زوينه. ها شوف شحال خرجناها في سطر واحد. ولكن لا باش تلقاي الفكره سا دوموند لانتويسيون. دوموند ان وي بتي بو دانتويسيون اللي يكون عندنا ديجا شي سؤال اللي قبل يقول لك مثلا كالكولي بوي ديدوير مثلا ولا شي حاجه بحال هكا. ولا ابارامون في هذا الفرض هذا ولا في هذا الامتحان ابارامون اون دوموند هذا الشيء اللي كتبتي لي في الاول هو لا ديسجونكسيون دي كا. لا ريبونس كانت هي بلا ديسجونكسيون دي كا كتخرجنا دائما. تري بيان برافو. يلا résoudre l'équation 2 sur x moins 1 inférieur à 1. شحال الرقم هذا 4. alors résolvons 2 sur x moins 1 inférieur ou égal à 1. D'accord. يلا بركه. شوفي ندى بركه عليك. نخليو شي واحد اخر يخدم صافي نخليك تستراح. يلا شكرا بنتي. ميرسي بوكو. شكرا. ميرسي. يلا alors 2 sur x moins 1. ملي كتكون عندي شي معادله ولا متراجحه une équation une équation. Quelle est la première des choses à faire? La première des choses à faire, c'est déterminer. واخا تيقول لك هو résoudre dans R. راه on résout pas nécessairement dans R. يعني tout entier. Non. On résout ou bien on détermine le domaine de définition. راه كاين le domaine de définition ديال fonction وكاين حتى domaine de définition ديال équation et équation. يعني مجال ديال التعريف ديال ديك المعادله. داكور. فوالا اذا غادي نكتبوا هنا لو دومين ولا بلاش حنا لو دومين دو ديفينيسيون ديال هاد ليكواسيون كنسميوه دي. دونك دي est égal x appartient à r tel que. وكنشوفوا لي بروبليم. عندنا ان بروبليم
اللي هو في الدينوميناتور سيكون المقام يخالف صفر وبالتالي donc c'est l'ensemble de x appartient à R tel que x différent de 1 وبالتالي c'est R privé de 1 إذا الحلول ما خصهمش يكون فيهم 1 صافي donc il a bien نديرهم des intervalles il y a pas de problème moi l'infini 1 ouvert union 1 ouvert plus l'infini يلا alors عندنا 2 sur x moins 1 inférieur ou égal à 1 الطريقة الأنسب لحل هذه المتراجحات بدون الوقوع في أي مشكل لأن عندنا مشكل هنا مشكل ديال لو سين راه الا شديتي 2 sur x moins 1 inférieur كاين شي واحد اللي غيقول لي استاذ غنضربوا في x moins 1 في الطرفين انت ديك x moins 1 ما عرفتيهاش واش بوزيتيف ولا نيجاتيف اون سي با دونك انت غادي تولي ما هي وما لونها شنو هي ما هي وما لونها انك خصك دير لي كا على حسب بوزيتيف نيجاتيف دونك النصيحه هي ان on se ramène toujours à rendre le deuxième membre يكون فيه زيرو نحاولوا نردوا لو دو يعني لا كومباريزون هذا راه سي اون كومباريزون تكون لا كومباريزون تكون بارابور ا زيرو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف alors كيف ذلك تبوا معايا عفاك تبوا معايا alors on a 2 sur x moins 1 inférieur à 1 équivalent on a équivalent à 2 sur x moins 1 inférieur à 0 مزيان très bien ونوحدوا المقامات هنا x moins 1 والفوق بتولي 2 attention moins facteur x moins 1 entre parenthèses لأن هذا moins 1 بيتضرب كله فينا voilà équivalent à dire donc 2 moins x plus 1 إلا حيدنا هنا les parenthèses alors غيتبدل الإشارة غادي تولي donc plus 1 هنايا donc ça va donner combien ça va donner 3 moins x sur x moins 1 inférieur à 0 très très bien bravo alors مزيان احنا دابا حددنا او لا حددنا واحد المتراجحه اللي هي الطرف ديالها الثاني كيساوي صفر شنو هو المطلوب الان المطلوب ان il faut maintenant dresser le tableau de signes de cette expression راه تنهضر معكم دابا باش لان هذا الشيء غادي توقفوا عليه العام الجاي ان شاء الله الاعوام الجايه صافي شوف اوبليي لو فيت دوك المسائل ديال كنضرب الطرفين في نفس العدد الا كنتي عرفتي انت ديجا الاشاره ديالته الا كان ان نومبر اللي كونستون اللي ثابت كتعرفوا ثلاثه راه الا ضربت في ثلاثه راه مزيانه ضربت في جوج ولكن باش تضرب في ان نومبر اللي انكونو اكس موان 1 ما غاديش يمكن لك تعرف الاشاره دونك فوالا هذه الطريقه وكنحاول نكتب سو فورم سوا بي على كيو انفيريور ولا سوبيريور ا زيرو ولا سو فورم دو برودوي انفيريور ولا سوبيريور ما عليناش Ce qui marche pour le produit marche pour la division ici. Alors, regardez comment je vais faire pour dresser le tableau de signes. يعني نشوف لو سين وناخذ ديك الساعه لو سين اللي بغيت غيكون عندنا واحد ديال اكس جوج وثلاثه الوغ واحد جوج ثلاثه اربعه 4 4 لي 1 2 3 et 4. Voilà. C'est bon. Donc, il y a toujours x. D'accord. Ou il y a donc 3 moins x moins 1. On a la déduction, il y a 3 moins x à la x moins 1. Le synthèse, le signe, il y a la tabir. Voilà. Donc, bien sûr, x varie entre moins l'infini et plus l'infini. 3 moins x, هذه حدودية من الدرجة 1. الكتابة الحقيقية ديالتها هي موان x بلس 3 كتنعدم في 3 دونك يسانول اون 3 x موان 1 مكتوبة على الشكل الحقيقي ديالها دونك تتنعدم في 1 فوالا دونك on va descendre on va faire descendre هادو Alors, le nombre هذا 3x على x moins 1 إلا كان x égale à 1 ما غاديش تكون معرفة دونك غادي نديرو هنايا لو سين ديال غير معرف غادي نديرو هنايا الرمز ديال غير معرف تكون واحد لابا فوالا
جو بونس خديت بزاف ديال المسافه دونك غادي نحاول سي بون وهذا غادي يهبط هنا تاعنا للداخل. très bien. Je répète 3 moins x هي moins x plus 3 كتعادل في 3 على اليمين اشاره ا اللي هي موان اذا موان على اليسار اشاره عكس الاشاره بلس بلس هنا كتنعدم في واحد الاشاره ديال ا هي 1 هي بلس دونك بلس بلس على اليمين ديال صفر وعلى اليسار موان فوالا هذا الصفر هذا بيهبط لتحت ما عندناش فيه مشكل 3 ما عندناش فيها مشكل ولكن واحد فيه مشكل دونك واحد فيه بروبليم دونك هذه ايتان ديفيني في واحد زائد على ناقص هي ناقص زائد على زائد هي زائد ناقص على زائد هو موان فوالا اذا حنا on a établi le on a dressé le tableau de signes ديال هذه il reste maintenant à conclure قال لك سيدي بان بغينا حنا نيجاتيف inférieur ou égal à 0 دونك فين غادي تكون inférieur à 0 دونك s est égal moins l'infini 1 واتونسيون ما نساوش لو دومين لو دومين اش فيه مشكل واحد هو فيه 1 دونك راه صافي راه لا كونديسيون هذه ديجا فيريفي ديال لو دومين دونك لان 1 غنحيدوه union l'autre l'effet moins il y a même 3 tel plus l'infini donc 3 plus l'infini voilà pardon mais pourquoi on a fait fermer le 3 parce que هنا عندي او égal donc يقدر الى عوضت بثلاثه راه نقدر نلقى صفر فوالا شي الطريقه كيفاش كنجاوب هذه الطريقه ديال يعني سيونتيفيكمون ديال الثانوي التاهيلي يعني الواحد خصو يبدل شويه دونك التميزاجوره alors toujours les équations je répète les inéquations il faut se ramener à laisser dans le deuxième membre يبقى لنا غير صفر وكتولي كتقارن انت بارابور صفر دائما المقارنه كتكون بارابور صفر يعني لو فيت اسكي لي بوزيتيف اسكي لي نيجاتيف واضحه المساله يلا on passe résoudre dans R l'équation suivante يلا شكون تطوع لنا لهذه Anas tu veux pas travailler donc cinquième résoudre dans R l'équation suivante fais juste les valeurs absolues راه تقدروا تخدموها العام الجاي ماشي غادي تقدروا تخدموها راه سيغمون كتكون في لا ديسجونكسيون دي كا كنستعملوا فيها الطابلو الا عقلتوا على داك الطابلو دو سين كنديروا فيه هادي ونديروا فيه هادي وكنحيدوا لا فالور ابسولو كل مره كنحصلوا على معادله زوينه درناها اون كلاس يلا غنخدموها اونصومبل ماشي مشكل alors je vais la prendre en photo c'est quelle question c'est question 5 c'est la question 5 c'est la question 5 يلا شوف غادي نعطيكم واحد petit moment une minute s'il vous plaît pour remplir هذا لو تابلو هذا انا غادي ندير لو تابلو ونخليكم نتوما vous remplissez le tableau s'il vous plaît باش نتوما تخدموا ensemble باش نشارككم معايا في لا ريبونس صافي يلا شحال غيكون 1 2 3 4 toujours 4 donc 1 pour x 2 pour 3x moins 6 la troisième pour x plus 1 et finalement voilà pour l'équation très très bien voilà غنسميها هاد l'équation pour يعني باش نختصرها غادي نسميها e صافي دونك غنديرو هنا x 3x moins 6 en valeur absolue هنا x plus 1 en valeur absolue on a غادي نديرو e l'équation e là on dit moins l'infini plus l'infini d'accord يلا je vais commencer غادي نبدا لكم الاولى مثلا الاولى je vais voir 3x moins 6 هذه كتنعدم في 2
D'accord. Donc, كتنعدم في 2. مزيان. Alors, 3x moins 6 à droite, هي هاد الداخل لو سين ديالو بوزيتيف. دونك هنايا غادي تكون لا فالور ابسولو ديال 3x moins 6 هي 3x moins 6. دونك غادي نحيدوا لا فالور ابسولو بدون تغيير. واش فهمتوها؟ دونك 3x moins 6 نورمالمون لو طابلو دو سين ديالها هو هذا بوزيتيف نيجاتيف ياك. لا انا عندي هنا فالور ابسولو ديال هذا. دونك هنايا بلاصه ما ندير بلس حطيتها شحال كتساوي حيت لها فالور ابسولو باسكو لي بوزيتيف. دونك ا droite effectivement ا droite غادي نقلب لو سين ديال هادي. يلا je vous laisse un petit moment pour remplir le tableau s'il vous plaît. Vite. يلا quelqu'un. يلا شي متطوع بسرعة يعطيني لا ريبونس. ولا ديروا واحد القضية ملي تساليو كاع نتوما انا بغيتكم تساليو تعطيوني لي ريبونس في الكونفرساسيون داكور. عطيوني لي سوليسيون اللي لقيتو. يلا باش نشوفوا واش قدرتوا انكم توصلوا لها ولا لا. يلا نزيد نكمل لكم. هذه راه سي فاسيل. دونك موان اكس بلس 1 يسانول في موان 1. دونك غادي نديرو هنايا موان 1 داكور. وغادي تهبط هذه حتى لهنا. وغادي غادي تهبط حتى لهنا. Ici, on va descendre d'ici. Ça fait là. X plus 1 aussi, donc est positif. Donc on a enlevé x plus 1. On a enlevé x plus 1. مثلا بحال هاد هنا E. شنو هي ليكواسيون E هنا بتولي؟ دونك E غادي نديرو لا somme ديال هاد الجوج ايكال 5. دونك غنجمعو هاد الجوج هادو ونديرو 5. Donc ça va donner combien? Il est جمعنا de 3x 4x moins 6 plus 1 il y a moins 5 égale à 5. Voilà, كتولي عندنا المعادله كتبسط كتولي sans valeur absolue. Donc كنشوفوا هنا لا سوليسيون. مثلا غنشوفوا نحسبوها 4x égale à 10. Donc x égale 10 sur 4. شحال هي 10 sur 4 هي 5 sur 2. هي جوج ونص. وكنتاكدوا واش هاد السوليسيون كاينه في هاد الانترفال. سي كاينه في هاد الانترفال اللي خدامين فيه ديجا لان جوج ونص كبر من جوج. باردون. فوالا دونك ها هي لا بروميير سوليسيون. ها هي لقيتها لكم. يلا vous n'avez qu'à remplir de la même façon les autres cases باش تلقاو لي لي سوليسيون. Pardon. Bien. Donc, oui, Anas, salam alaikum. Oui, salam Anas, alaikum. salam alaikum.
يلا دخلتي راه مثلا الاول واقيلا ما دخلتيش بكري ياك دخلت وخرجت علاش كونيكسيون. كونيكسيون داكور بديتي شويه شفتي هذا ليكزامان هذا ولا طليتي عليه شي شويه لا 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 ما شفت كاع. داكور دابا بالنسبه لهذا الجدول واش تبعتي معايا كي خدمت في هذا الليكا شفتك في الاول. نحاولوا نخدموا هذا نعمروه نكملوا يا واخا يلا دونك شحال من دوك لي دو كاز الاولين غتكون موان 3 اكس بلس 6. حسن جدا وي فهاديك ديال اكس بلس 1 غتولي موان اكس موان 1. خير بيان ضربنا لان هنا زيرو كيكون هنا نيجاتيف دونك غادي تحيد لا فالور ابسولي غيولي موان يلا نجمعوا دابا هادو طرفا بطرف نجمعوا الفوق هي موان موان 4 اكس بلس 5 ايكال 5 ياك لان 6 بلس موان 5 هي 5 منين جاتني هاد ايكال 5 جاتني من هذا اي فوالا دونك الا حلينا هذه بتعطينا موان 4 اكس ايكال 0 بتعطينا اكس ايكال 0 اكس ايكال 0. فوالا اسكو سي اون بون ريبونس هذه خصنا نتاكدوا بان هذا الزيرو كاين في هذا الانترفال اللي خدامين فيه لا لا دونك ني با اكسبتي هاد لا ريبونس صافي فوالا دونك هذه سي ان موفي شوا دونك غادي نديرو بلو روج ولي بون ريبونس غنديروهم بلو فير صافي غادي نديرو بلو فير لان الي اكسبتي يلا نديرو الاخرى موان 2 اكس بلس 7 ايكال 5 داكور شنو بغيتينا دونك موان 2 اكس ايكال موان 2 هي 1 اكس ايكال 1 دونك واش 1 كاين هنايا وي فوالا دونك سي اون بون ريبونس c'est une bonne réponse donc c'est 1 très bien donc S finalement S كتساوي 1 et 5 sur 2 voilà هادو هما لي ريبونس دونك الا عوضنا نشوفوا نعوضوا 1 دونك شنو تعطينا 3 3 moins 6 هي دونك هي moins 3 هي 3 plus 2 هي 5 نعوضوا ب 5 sur 2 دونك ça va donner la bonne réponse يا هذيك صحيحه راه عارف هذا الشيء شويه قديم راه في البروميير سيمستر ولكن مزيان راه لا ريفيزيون راه مزيان لا ولكن مزيان لا ريفيزيون راه مزيان شحال يلا دوزو لوتر كا résoudre dans R carré le système suivant 2x moins y égale à 5 x fois y égale à 12 alors شنو هي لا ميثود اللي غادي نستعملو هنايا هذه 6 sixièmement هذه شويه بيزار هاد ليكواسيون علاش لان هنا واحد برودوي ما عندناش جمع ولا طرح داكور دونك الطريقه اللي كنخدموا بها في هاد نورمالمون في هذه الحاله هي الطريقه ديال سبستيتيسيون طريقه التعويض غادي نعوضوا مش الطريقه اللي فوالا ما عندناش لان ما حنا عندنا ما عندناش الصوم ولا عندنا برودوي دونك ترجعوا للاصل الاصل هو الطريقه ديال التعويض يلا دونك اول حاجه اكس اسكو اكس y peuvent s'annuler هذا هو السؤال واش ممكن يتانيلاو اكس و y واش ممكن اكس يساوي صفر و y يساوي صفر لا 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 لان لو برودوي ديالهم ايكال 12 ايكال 12 ايكال 12 تري بيان يلا اذا نديرو دونك هادي دونك ايكيفالونت ناخذ مثلا نكتبوا شي وحده بدال الاخرى هنايا مثلا نكتبوا y بدال اكس تري بيان y égale à 12 sur x يلا غادي نجيو نعوضوا تعطينا 2x هي ولا بلاتي كاع احسن سي ميو اسمح لي قلت لي نكتبوا y بدلاله x نكتبوها من الاول نكتبوها في فوق الفوق تري بيان بلا ما نحتاجوا كاع حنا نديروا داك الدينوميناتور دونك هنايا alors donc 2x égale 5 plus y ياك
Mhm. اللي هي كتكافئ لينا y. دونك الا بغينا نخليو y شحال غتساوي y؟ هي 2x 2x moins 5. moins 5. Très bien. Donc on نعوضوها هنا لتحت هي x facteur 2x moins 5 égale à 12. Donc تعطينا identité ou la C'est تعطينا équation de deuxième degré. Oui. تعطينا 2x نخدمو carré غير مم. بدلتا. مم. دلتا في الاخر. 2x carré moins 5x 2x carré moins 5x moins 11 égale à 0. هذه بطاطي. هاد 11 هذه راه جبتها للطرف الاول ودرت لها موان شتي مم. وهذا نشرتو. يلا نشوفوا واش بتعطينا. دونك x, on va trouver deux valeurs de x. Yalla. Delta égale b carré moins 4 ac. شحال؟ Donc 25 moins 4 fois 2 fois moins 11. On va tous les plus. Plus 88. C'est 113. شحال لقيتي في دلتا؟ حسبتيها؟ 113. 113. Très bien. مم. 113 qui est positif. Donc 113 positif. Donc on a deux solutions. Donc x1 est égal Moins b moins moins b moins racine racine de delta delta sur sur 2a. très très bien. Il y a moins il y a 5. 5 moins racine de 113 sur 2 fois 2, il y a 4. Ou bien, donc on va trouver moins b plus racine de delta sur 2a. Il y a 5 plus 100, racine 113 sur 4. Voilà. La première réponse x1 غتعطينا y1 موافقة معها غادي نعطينا هي جوج في هذا moins 5. مم. Voilà. Là-dessus. Sur نضربوا هذاك في جوج غادي نختزلوا 5 moins 100 racine 113 sur 2 moins 5. Alors ça va donner combien? 5 moins 10. 5 moins 10. 5 moins 10 c'est moins 5. Donc c'est moins 5 moins racine de 113 le tout sur 2. احنا لقينا y اللي كتوافق مع هاد x1. Oui. Voilà. Très bien. Et pour la deuxième, y2, ça va donner la même chose. Il y a 5 plus racine 113 sur 2 moins 5. لأن كنضربوا في 2 ونقصوا 5. 5 moins 10, il y a moins 5 plus. Voilà. Enfin, voilà. On a trouvé la bonne réponse. جات شويه بيزار علاش؟ لان حنا موالفين دائما كيخرجوا لنا لي نومبر اكزاكت، ولكن il faut s'attendre بان ماشي ضروري يخرجوا دي زيكزاكت. داكور Ah. Oui. يقدروا يخرجوا لنا دي راسين. Voilà. مم. C'est bon. Très très bien. Voilà. Bravo. On passe l'autre question. باش نساليو هذا l'exercice ولا هذه الكيسيون indépendante. Soit ABCD un parallélogramme et E milieu du segment AB, M le segment de E, etc. Déterminer DE. Voilà. باش ما يبقاش هنا متبين غادي نجيبو هذا ندير ليه واحد ايماج حتى هو. C'est bon. C'est bon. Très bien. Et alors, déterminer le réel X pour que les points A, C et M soient alignés. نديروا واحد الكروكي. انا كنتعامل معكم بحالي بحالكم بحال يلاه شفت التمرين. داكور. دونك ا بي سي دي نديروا واحد ا بي سي دي. ما ربنا يبان لنا شي حاجه في الشكل لان الشكل راه بعض المرات كيعطي دي زيدي. ها هو قسمي ا بي سي دي parallélogramme, E le milieu de AB, donc E ici, M le point du segment DE, segment DE, tel que quoi?
تلك EM كتساوي XED. بغاو هما دابا ACM. D'accord. Donc بغاو l'intersection ديال هاد الجوج. بغاو هما لا بوزيسيون ديال M هنا باش تكون A مع M مع C تكون voilà, يكونوا les points alignés. D'abord, en fait, qu'est-ce qu'il demande? Il demande la position d'ILM fait le segment ET. D'accord? Yeah. L'idée, qu'est-ce qu'on va faire? Allô? كتسمعني؟ وي كنسمع. Oui, صافي مزيان. حيت تقطع لي الصوت داكشي علاش سولتك. Alors, qu'est-ce qu'on va faire? ممكن نخدموا طاليس فيكتوريال. اييه حسن جدا. طاليس عندنا ان بابيون تما، عندنا هادوك متوازيين. برافو برافو. ولكن ايوا لي بابيون اللي عندنا انت كتهضر على AEDC ياك؟ اي AEDC. هنا ا او تي سي باراليل. هنا بان Exactement. او ام تيغالا اكس Bravo. او تي، غادي تخرج لنا بان ا ام تيغالا اكس ا سي. لا Mhm. يا شوف هنا غنستعملوا لا بروجيكسيون صافي نديروا لا بروجيكسيون أيوة. نديروا لا بروجيكسيون sur la droite AC ا سي باراليلمون parallèlement ا à تي AB سي ولا parallèlement à AB صافي مم. AB ولا DC كي قلتي. alors soit P la projection sur la droite AC parallèlement à AB. Et alors, on va partir du fait que E est le milieu de AB. Alors, qu'est-ce que ça veut dire? On a E milieu de AP et milieu de AP équivalent à dire عطيني une égalité vectorielle. Voilà, ترجم لي هذه une égalité vectorielle. Ça veut dire بأن AE مثلا كتساوي لنا 1 demi اوكي AE كتساوي 1 demi AB. Très bien. Voilà. Donc, شنو هو لو بروجيتي دو A؟ دابا حنا كنبروجيتيو على AC. شنو هو البروجيتي دو A؟ البروجيتي دو A هو lui-même. وين حيت A كاينه في AC. Alors, دابا شنو هو البروجيتي ديال E؟ حيت دابا بغينا نشوفوا شاك بوان. هو هو A. حسن جدا. حيت la droite parallèle à AB qui passe par E اللي هي نيت AB. Il coupe AC في A. إذا E المسقط ديال E هو A. E غنسقطها في A. ايوا دونك ça va rien donner. ما غاديش تعطينا شي non. Ça va rien donner. Alors, je pense que ce serait mieux باش نكون درنا لأن la projection normalement la projection sur AC ما خداماش. يا لكن AD. حنا اصلا بغينا اكس حنايا، يعني ما تخرج لينا والو لا طاليس ما قدرتش. فيكتوريال. لا انا بالعكس انا بغيت نوصل بان هذا لو اكس هذا اللي غادي نلقاو هنا هو ان دومي. واش فهمتيني؟ بغيت نوصل بان او ام ايتيغال ان دومي مثلا ولا شي نومبر بحال هكا. داكشي علاش انا استعملت هنا لا بروجيكسيون. هي نورمالمون باينه سي كلير، ما غاديش تكون ان دومي باينه لان لاحظ معايا ام ما غاديش تكون في لو ميليو. يا donc déterminer le réel pour que AC et M soient alignés. نقدروا نستعملوا واحد القضيه عاوتاني، نقدروا نستعملوا مثلا ان روبير. انا بغيت دي زيدي. واش فهمتيني ولدي؟ ما بغيتش نعطي لا ريبونس نيشان، بغيت نجبد دي زيدي. نديروا واحد لو روبير، نديروا حنا واحد لو روبير من عندنا حنايا
ونديروا دي كوردوني ونخدموا ديك الكونديسيون ديال l'alignement اللي هي déterminant égal à 0 مثلا نديرو غوبير ا بي ا دي. مثلا مثلا دابا لو بوان ام عندنا هنا اللي سيغ هو ان لو بوان ام كاين في لا دروات في لو سيغمون او دي. عندنا اون كونديسيون هي هادي او ام est égal à x e d. سي با غراف. الوغ الى شوف ناخذوا هذاك اون كونسيدير لو روبير a b a d صافي. وي نخدموا بهذا لو روبير ماشي مشكل نخدموا به نشوفوا. Alors, je rappelle qu'un repère, هذه الطريقة هذه هي الطريقة اللي وصل لها ديكارت باش يتهنى من هذا الصداع ديال لا بروجيكسيون ديال لا جيومتري كلاسيك. إلا كريي ان روبير وربط بأن كل نقطة ربطها بدي نومبر دونك صافي ولا كيحسبوها بالكالكول. دونك حتى حنا غنديروا بحال اللي دار ليدي اللي انطلق منها ديكارت غادي ننطلقوا منها حتى حنا. داكوغ. عقلتوا قلت لكم واحد الطريفه تيقولوا بان كيفاش تلقاو كيفاش جاتو الفكره. كان جالس 11 جنب. فوالا دابا لقى واحد ما عرفت واش نحله ولا جو سي با اون موش ولا فوالا اون موش فوالا كان واحد الكوادرياج ولاحظ بانه il peut مثلا à partir d'un point il peut compter واحد le nombre de pas ويعرف لا بوزيسيون ديال هذيك لا موش. اي من هذوك لي با دي با horizontaux pardon et des pas donc verticalement. وتما ملي جاتو ليدي ولكن ما عرفناش واش هذا الشيء صح ولا تيتفلاو علينا الله اعلم. بحال القصه ديال التفاحه حتى هي راه ماشي كاين اللي تيقول لك راه تيبغيو يزيدوا فيه وصافي ما كاين لا تفاحه لا والو. التفاحه ديال نيوتن بيان سور. فوالا يلا دونك الوغ ان بوان مثلا نسميو ان بوان باش نلقاو لي كوردوني ديالو في هذا لو روبير هذا اللي غنعتبروه خاصنا نربطوه مثلا ان بوان ناخذوا شي بوان مثلا عطيني شي بوان جي مثلا. الوغ جي لي كوردوني ديالو هما ا و بي سي سولمون سي الا ربطنا لو فيكتور ا جي غنلقاو غنكتبوه بدلاله غيولي هو ا في ا بي بلس بي في ا دي. يعني هذه الكتابه هذه اختصارا كيولي هذا لو بوين جي هذا لو بوين جي دونك لي كوردوني ديالو تيكونوا هما ا و بي. دونك هذه هي الطريقه اللي غنعتمدوها في كاع لي في تو لي بوين ايسي باش نلقاو لي كوردوني ديالو. دابا انا بغيت دابا الطلب اللي غنطلب منك هو انك تلقى لي لي كوردوني دو ا لي كوردوني دو سي اي لي كوردوني دو ام دون سو لي repère. كوردوني دو ا غادي يكونوا هما 0 0. Très bien, parce que c'est l'origine. L'origine du repère, c'est 0, 0. Très bien. Alors, on a A égale à 0, 0. Très bien. Ensuite, بي تكون هي C. 0 1 سي. Ah oui, C. D'abord, بغينا les 3 points qu'on s'intéresse, on a A, B ou C. On a A, C ou M, pardon. A, C ou M. Donc, on a bien C. Donc, on a à la place de G, on va mettre C. Et شنو هو le vecteur اللي غادي نكتبوه؟ ا سي est égal à أيه. On a A AC B. est égal à B plus AD. علاش؟ لأن هذا باراليلوغرام. خاصية ديال متوازي الأضلاع مجموع متجهتين مجموع ديال يكون هو واحد واحد. Très très bien. Donc ceci équivalent à dire que C بتكون هي واحد واحد. حسن. يلا دابا بقات لنا M. شنو هما المتدخلات باش نلقاو لي كوردوني دو M؟ Alors, le point M est défini par quoi? عندنا واحد العلاقة ام est égal à x e t. Très bien. Donc, شكون هما لي بوين اللي خصني نلقى لهم لي كوردوني باش نلقى M؟ E ou T. Très très bien. Voilà. إذا on va trouver maintenant E. يلا إذا غادي ندير هنا E وغادي ندير هنا C وغادي ندير هنا le point A.
دابا بغينا او. وي يلا او هو لو ميليو دو ا بي. دونك شحال كتساوي ا او بدلاله ا بي؟ 1 demi AP. تري بيان. يلا دونك صافي 0 1 demi. برافو. لا 1 دومي 0. Ah, 1 X. تري بيان. علاش؟ لان هذه معبره فقط بدلاله ا بي. اذا بدلاله ا دي نقدروا نزيدوا من عندنا حنا 0 ا دي. داكور. دونك لي كوردوني Oui. دو او هما 1 دومي 0. لاحظوا معايا شوفوا بالنسبه لي زوت ها انتم دائما كنكتبوا ها انتم تستغلوا حنا هذه العلاقه هذه العلاقه اللي هي اسونسيال وتروفي لي كوردوني. فوالا راه نورمالمون هذه راه في الفيزيك ملي كتبغيو ديروا اون فورس ما كتستعملوش نتوما لي كوردوني كديروا بحال هكا كديروا اكس اي بلس اي ياك هكا كتكتبوا نتوما جو بونس نو. درنا في هذاك لو باغي سونتر. اي في لو باغي سونتر درتو لو باغي سونتر في الفيزيك درنا. وراه عندكم درس في المات العام الجاي لو باغي سونتر. آه. حنا في المات كان اختصارا تنخدموا بهذه الكتابه هذه ولكن في الحقيقه هي اللي سيونتيفيك هذه الكتابه. هذا الاختصار شويه بعض المرات يكون فيه بروبليم صافي. فوالا دونك اكس اي فوا ايكغيك جي. دونك شكون هو اي وجي عندنا هنا؟ اي هي ا بي وجي هي ا دي. اذا بقات لي لوطخ اللي هي دي. الوغ عطيني لو بوين دي. دونك خصني باش نلقى لو بوين دي بلاصه الجي انا دونك باش خصني ا دي. دونك ا دي شحال كتساوي بدلاله ا بي وبدلاله ا دي نيت؟ دونك شنو غادي عمر لي هاد لي بوين شنو غادي ندير؟ هي 0 ا بي plus 1 AD. Tu es d'accord? علاش؟ جرب انت 0 في ماشي. AB هي 0 هي لو فيكتور نول كتب بليس 1 AP هي هذيك. هي AD. داكور. دونك بحال قلتي دابا AD بدلاله AB و AD دونك غادي نحط 0 في AB وهنا غادي نحط داك لو نومبر. دونك لو بوين دي اش بيكون هو 0 1 ولا كي بلاتي انت شوف هي من لو روبير لي كوردوني دو A هما 0 0 لي كوردوني دو B هما 1 0 ولي كوردوني دو دي هي 0 1. صافي دابا حنا لقينا هاد الجوج. يلا غادي نستغل هاد العلاقه دابا او ام كتساوي اكس او دي باش نلقى لي كوردوني دو ام. اذا ماذا تعني هادي؟ شنو هما لي كوردوني دو او ام؟ دابا ام هي اللي بغيت نوصل ليها. ليك اون بوز ام لي كوردوني ديالها هما اكس ام ايكغيك ام. دونك غادي نحول هاد العلاقه باستعمال احداثيات. دونك شنو هي الاحداثيات ديال او ام؟ هي اكس ام موان ان دومي لابسيس ديال او هي ان دومي والاخرى ايكغيك ام موان زيرو هي ايكغيك ام. الوغ كتساوي باردون اكس مضروبه في لي كوردوني ديال هذاك لو فيكتور او دي. لو فيكتور او دي راه نقدر حسبوا لي ديريكتومون او دي. دونك هي 0 موان ان دومي من هاد الجوج و 1 موان 0 هي 0 هي 1 باردون هي 1. يلا دونك احنا غادي نلقاو دابا لي كوردوني ديال عطيني دابا اكس ام و ايكغيك ام. شحال غتساوي اكس ام؟ غتساوي هي موان ان دومي اكس بلس ان دومي و ايكغيك ام شحال بتساوي؟ بتساوي اكس. ياك ما زربت عليك في الحساب هنا عرفتي شكون كنستوعب كنحاول شوف كنضرب هاد اكس هذا كنضربو في هاد لي كوردوني هادو صافي. هي صافي متفقين؟ دونك الا بغينا اكس ام
اذا غتساوي هي موان ان دومي مضروبه في هاد اكس هذا، ولكن غادي هاد موان ان دومي للطرف الثاني فتولي هي هاد بلس. واضحه؟ وي صافي. صح. بالنسبه للثاني ما فيه ما يتنقص ما فيه ما يتزاد. صافي. إيكغيك ام هنا إيكغيك ام راه كتساوي اكس في واحد اللي هي اكس. صافي. يلا ريكابيتولون ماتنون. اون فا فيغ ان ريكابيتولاتيف. حنا بغينا لي كوردوني ديال 3 بوين اللي هما ا اللي بغينا بينهم اليني ا سي و ام. دونك ا هي 0 0 سي راه لقينا قبيله 1 1 و ام les coordonnées ديالها هما moins 1 demi x plus 1 demi x. دونك بحال لا كيسيون تبدلات دابا بالصناع حنا ما بقاش هذا العجب هذا كامل، ولا دابا بحال قلتي دابا يلاه تروفي اكس باش يكونوا هادو اليني. trouvons x pour que les points هاد les points soient alignés. يلا إلا كانوا ألينيا غتكون عندنا أ إم تيكالا اذا خصنا نكونستيتيو بعدا دو فيكتور من هاد الثلاثه ياك، من هاد الثلاثه لي بوين. أ إم و أ سي. فوالا يلا نديروهم حنايا ا ام يا ا سي. دونك ا ام هي شحال؟ ا ام راه هو لوريجين. دونك ا ام راه لي كوردوني هما لي كوردوني ديال ام نيت هي موان 1 اكس بلس 1 دومي إكس اكس وإكس و ا سي شحال بيكون لي كوردوني ديالها هما ا 1 حيت واحد ناقص صفر واحد ناقص صفر هي واحد واحد. اذا كي دايرين هاد لي دو فيكتور puisque هادو اليني بيكونوا هاد لي دو فيكتور سون كولينيير. كولينيير. Et donc équivalent à dire que déterminant ها اللي بنوصل ليه انا déterminant دابا انت ما يمكنش لان اكس عندك مجهول ما يمكنش تحدد ذاك لو كا اللي غيكون بيناتهم معامل التناسبيه معامل الاستقاميه ما عندكش. دونك كنديروا لو ديتيرمينون ديالهم. لو ديتيرمينون ديال ا ام مع ا سي ايكال 0. عقلوا على هذه القضيه هذه. U في collinéaire équivalent à dire ديتيرمينون تيكالا 0. voilà. وهذه كتستعمل في الاناليتيك في لا جيومتري اناليتيك. عقلوا لها اناليتيك سا فو دير تحليليه سا فو دير بالاحداثيات اكس واي لي كوردوني. فوالا دونك يلا نديرو ديتيرمينون نحسبوه. ديتيرمينون نكتبوا هذيك العراقه هنايا نحطوا لي كوردوني ديال الاول موان 1 دومي اكس بلس 1 دومي وهنايا دونك اكس ونديرو هنايا 1 1 يلا ايكيفالون. دونك الديتيرمينون راه كتعرف تحسبوها نضربوا هذا في هذا موان موان 1 sur 2 اكس إكس بلس بلس 1 sur 2 موان اكس ايكال 0. موان إكس. Voilà, moins x fois 1 il y a moins x. Donc ça va donner combien? Moins 3 sur 2x. وغادي ندي هذيك 1 دومي للطرف الثاني غتولي موان 1 دومي. صافي حيت موان 1 sur 2 موان 1 هي ناقص 3 على 2. صافي شي درت. دونك شحال غتساوي x؟ تساوي هي 1 sur 3. Très très bien, voilà. Est égal à 1 tiers. Ouf, enfin. يلا نرجعوا دابا نشوفوا نتاكدوا. فوالا اذا لا بوزيسيون قال لك او ام اذا او ام غيكون هو لو تيير. شتي باينه ها هو. اذا او ام باش يكون ام اليني مع ا و سي خاص هذا ام هذا يكون هو لو تيير ديال لا ديستونس اونتر او اي دي. لو تيير ديال لا ديستونس. شتي هاد لا ميثود اللي درت كي دايره جي كريي ان روبير اكسيتيرا. ولكن راه ماشي سي با لا سول ميثود اللي كي اكزيست. راه il peut avoir une autre méthode plusieurs méthodes ولكن هذه اللي استعملتها. المهم باش نتمرنوا شويه على لو روبير وانتم عزيز عليكم لو روبير. واش واضحه الفكره انس؟ وي واضحة. واش واضحه الفكره؟
سي كلير واضحة. داكور. خدمتوا اليوم الفلسفه باقي كتخدموا في الفلسفه دوزتوا شي فرض ولا لا فيزيك لا والو. داكور كملتوا الدروس ولا مازال المطرات صافي فاش في مواد اخرين في الفيزيك ومواد اخرين نو باقي باقي شي حوايج صافي قربنا نكملوا صافي. صافي ولدي تبارك الله مزيان. لا انا تنسول من باب يعني من باب الحرص انا خصنا خص البروغرام يتكمل ضروري باش ما نطيحوش في مشكل صافي فوالا. يلا دونك شوف ليكزارسيس 1 ليكزارسيس 2 انا بنتو لي ما موجودينش دونك نخلي لكم فرصه انكم تخدموهم صافي. يا شكرا. نخلي لكم فرصه الاثنين ان شاء الله باش تخدموهم. واحد القضيه راه باقي ناقصانا راه هاد السيمانه راه ناقصانا اون سيونس ياك غادي نعوضها لكم الاسبوع القادم ان شاء الله باش نكملوا المقرر ديالنا صافي هيا واخا ان ان شاء شاء الله. الله صافي الله يرضي عليكم. شكرا. يلا شكرا انت انس وشكرا لي زوتر بزاف بزاف صافي انا ما غاديش نكمل دونك بركه تبارك الله راه خدمنا دونك لا بروميير هادشي خدمنا ديك لا بروميير بارتي الاولى حسابيات صافي نخلي لكم فرصه باش تخدموا الله يرضي عليكم حاولوا تخدموا شي شويه اكزرسيس الله يرضي عليكم ان شاء الله. صافي يلا وراه صيفط لكم هذاك الريان فيه الدروس كاملين وصلكم ياك انس وصلكم ايوا باش حتى اللي مثلا جلا ليه الفطار ولا مثلا ولا هذا ولا راه صافي راه كلشي عندك. شكرا. يلا شكرا انس شكرا ندى شكرا لك. خوله شكرا بدر اللي يعني كلكم سمحوا لي اللي ما ذكرت سميتو يسمح لي كلكم شكرا لكم بزاف. جو vous souhaite un bon week-end ان شاء الله et au lundi والسيمانه الجايه راه غادي يكون عندنا دونك جو في اجوتي اون سيونس غيكون عندنا 4 سيونس دونك غتكون عندنا واحد السيونس باش نريكوبيروها ديال هاد السيمانه. يلا سور سو جو vous souhaite bon soirée بسلامه عليكم بسلامه انس تبارك الله عليك السلام عليكم. بسلامه ولدي بسلامه يلا سيروا تستراحوا مع راساتكم وهاد لا سيونس راه سخا اونجستري غادي نصيفط لكم اللين ديالها في اليوتيوب صافي صافي شكرا. يلا لا شكرا